نسمع كثير من الناس يتكلم عن التجويد وأهميته، ويعني علم التجويد وعلم التجويد. في البداية، ما هو علم التجويد؟ التجويد هو التحسين، يعني انك تحسن تلاوتك للقرآن. علماء التجويد لما يتكلموا عنه قالوا ان التجويد هو ان تخرج الحرف من مخرجه الصحيح وتعطيه صفاته التي يحتاج اليها. كل حرف له مخرج معين يخرج منه، كذلك له صفات يتصف بها. هذه الصفات هي التي تميز هذا الحرف عن باقي الحروف. طيب، مثلا عندنا حرف النون. لما نتكلم عن تجويد حرف النون مثلا، نرى أن حرف النون يخرج من طرف اللسان أول شيء، مع اللثة العليا ومع الأنف، اللي هو يسمى عند علماء التجويد الخيشوم. فلما نريد أن نخرج حرف النون مثلا نقول أن، فنرى أن حرف النون قد خرج معنا من طرف اللسان مع اللثة العليا مع الأنف اللي هو الخيشوم. لكن حرف النون ما هو على حالة واحدة، فمرة نرى أنه يدخل مع غيره من الحروف، مثل من يعمل، نجد أن النون دخلت في الياء، هذا يسمى الإدغام. نجد مرة أنه هو يظهر، فيقول مثلا صراط الذين أنعمت عليهم، أنعمت عليهم، شوف النون ظهرت معنا. طيب، في حالة من الحالات النون هذه تنقلب تصير ميم، مثل أن بورك من في النار، أن بورك صارت أن بورك من في النار. طيب، هذا هو التجويد، أنك تخرج الحرف من مخرجه الصحيح وتعطي كل حرف حقه ومستحقه. أعطيكم مثال ثاني، حرف الراء. نجد أن حرف الراء مثلا مرة نلقاه مفخم ومرة نلقاه مرقق. مثلا صراط الذين أنعمت عليهم، صراط، شوف حرف الراء صراط، نرى أن الراء مفخمة. طيب، وإليه المصير، نرى أن الراء مرققة. إذن التجويد باختصار أنك تخرج الحرف من مخرجه الصحيح وتعطيه صفاته التي يحتاج إليها. هذا باختصار. أتمنى أن أكون قد أوضحت لكم معنى التجويد. جزاكم الله خير، والحمد لله رب العالمين.